Good morning خامس, how are you? I'm رغد الهنادي from 3IQ Academy. Open your workbook, page 70. What's the day? The day is Thursday. And what's the date? The 4th of March 2021. Okay. Look at the pictures and take the things that are good for you. Read and check. Look at this picture. Are these vegetables good for you? Yes. إنه هاي الخضروات جيدة لإلنا؟ Yes. Okay. Are these sweets good for you? Cake, juice, Pepsi, chocolate, nuts. No, it's not good. Okay, look at picture 3. Bread, grain, yes, tomato, potato, sorry. Yes, it's good. It's good for me. Okay, look at these things, biscuits, nuts, يعني الأشياء ال salty المالحة. No, it's not good. Okay, the fifth one. Are these fruits good for you? Yes, watermelon, orange, grapes, apples. Okay, so it's good for you. So picture 1, 3 and 5 are good for you. Be fit, be clever, be healthy. Be fit, be clever, be healthy. يعني نكون صحيين وذكيين. We all know that we need energy for sport. إنه إحنا بدنا الطاقة للرياضة. Did you know it's important for school too? إنه هاي الطاقة يعني مهمة برضو لإلنا بالمدرسة. You need to have a healthy diet if you want to do well at school. إنه أنت لازم يكون عندك نظام صحي غذائي صحي إذا بدك تعمل بشكل جيد في المدرسة. It's important to eat the right food. إنه أنا من المهم عندي إني أنا آكل الأكل الصحي أو الأكل المناسب. Get enough sleep and drink plenty of water. بيحكي لي لازم أنا أحصل على كمية كافية من النوم وكمية كافية من ال water الماء. As well as studying hard. طبعا لما إحنا نيجي ندرس بجد. Avoid junk food and sweet or salty snacks. بحكي لي تجنب الأكل الجاهز اللي لا قيمة له والحلويات والوجبات السريعة المالحة. Your body uses the energy in food in different ways. بحكي لي الجسم بيستخدم هاي الطاقة بالأكل بطرق مختلفة. Food with lots of sugar gives you lots of energy very fast. هلا بيحكي لي الأكل اللي بيكون فيه كتير سكر بيعطيني العديد من الطاقة بسرعة، يعني بيكون في طاقة أسرع. But when the energy is gone، لما تروح الطاقة، you can suddenly feel tired. لما تروح هاي الطاقة الجسم بيشعر بالتعب. It's better to eat food that gives you energy more slowly. إنه يعني الأحسن إني أنا آكل أكل يعطيني طاقة بشكل بطيء، so you can work and play for longer. يعني كل ما أعطتني طاقة وحصلت عليها بشكل بطيء، مثلا الأكل اللي ما فيه حلو كثير أو يكون مالح كثير، هاي بتعطيني طاقة أكتر. Okay، بتضلها دايمة معي لمدة أطول. Fruit, potatoes, bread and cereals are good sources of slow energy, so try to eat lots of these. بحكي لي الفواكه، البطاطا، الخبز، حبوب القمح، وهاي كلياتها بتكون. تكون عندي مصادر للطاقة البطيئة، يعني أنا بتعطيني طاقة وبتروح مني بشكل بطيء. بحكي لي إنه كتر من هاي الأكل. Salty food makes you thirsty. الأكل المالح رح يخليك عطشان. If you don't drink enough water، إذا أنت ما شربت مية منيحة، being thirsty can make you feel tired or ill. إنه أنت تضلك عطشان رح يخليك يا تعبان يا مريض. Drink lots of water to keep your body and brain fresh. بحكي لي اشرب مية كتير لتحافظ على جسمك وعقلك يكونوا fresh. Try not to drink too many drinks that are full of sugar. بيحكي لا تشرب كتير من المشروبات اللي بيكون فيها مليان sugar، سكر، مثل ال juice العصير، مثل الكولا والبيبسي. A healthy diet with lots of fruit and vegetables also gives you lots of vitamins. بيحكي لي إنه النظام الصحي الغذائي بيعطيني مثلا يكون في كثير من الفواكه والخضروات، بيعطيني كثير من الفيتامينات. You need vitamins to keep your body and brain working properly. بحكي لي إنه إحنا بنحتاج هاي الفيتامينات لنحافظ على جسمنا وعقلنا إنه يشتغل بشكل منيح. Raw vegetables and fresh fruit are great brain food. بيحكي لي إنه الأكل الغير ناضج والخضروات الغير ناضجة والفواكه الطازجة هاي بتعطيني يعني بتكون منيحة لعقلي. And they taste great too، وبتكون طعمها زاكي. Why not put bites of fruit in a salad؟ بحكي ليه ما ناخد bits of fruit، إنه قصدي نحط إنه فواكه نحطها مع السلطة. It will taste great and look very colorful. إنه هيك رح تكون طعمها زاكي ويكون شكلها ملون، تكون منظرها ملونة. Okay، فقرة سهلة بدها تحكي لنا عن إنه كيف إحنا بدنا نكون صحيين، الأكل المفروض ناكله اللي بتخلي عنا slow energy، يعني طاقة بطيئة بتضلها معانا لمدة أطول. Let's do exercise 2. Read again and write true or false. You don't need energy to learn. إنه أنا ما بدي الطاقة عشان إني أتعلم. حكينا إحنا الطاقة لازم ناخدها عشان برضو نتعلم في المدرسة. So false. Sleeping is important for health. النوم مهم للصحة. True. It's good to eat sweet and salty snacks. جيد إني أنا آكل الحلويات والوجبات الخفيفة المالحة. False. Our bodies use sugar very slowly. هلا لما إحنا ناكل سكر بيروح بطيء ولا بيروح بسرعة؟ False، بيروح بسرعة مو بطيء. Drinking lots of water is good for you. شرب الكثير من الماء جيد لإلنا. True. Vitamins help your brain work well. الفيتامينات بتساعد عقلي إنها يشتغل بشكل جيد. Yes, true. واضحة يا مس الفقرة؟ كتير سهلة، ما بدها إشي، حتى معانيها سهلة. يعني في حكينا عنا كلمات clever ذكي، avoid تجنب، plenty إشي كافي، raw غير ناضج، غير ناضج الخضروات الغير ناضجة، مثلا لما أكل أنا بندورة مش يعني مش مطبوخة عادي بقدر إني أكلها، خس بقدر إني أكله، أي يعني نوع من الخضرة في أشياء أنا عادي بقدر إني أكلها، مثلا جزر، الفلافلة، هدول وهما مش مطبوخين أنا بقدر إني أكلهم وبكونوا برضو مفيدين لإلي. Okay، ويعطيكم العافية.